بسم الله الرحمن الرحيم الله إنا أعطيناك الكوثر الله صل وسلم صلى عليه. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وللآخرة خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى صلى الله عليه وسلم ووجدك ضالا فهدى الله يفتح عليك ووجدك